Salam alaikum. Durant cette séance, on va corriger un exercice tiré d'un examen de SMA qui concerne les sommes inférieures et supérieures de Darboux. Mais avant cela, on va expliquer ça à travers un exercice tiré d'un TD. L'exercice dit, on va considérer une fonction définie sur un intervalle AB par f de x est égal à x à la puissance cube. Et on a sigma n, une subdivision uniforme bien régulière de pas b moins a sur n. On nous a demandé de calculer les sommes de Darboux inférieures et supérieures. Nous, on va calculer la surface délimitée par CF et l'axe des coordonnées et le de droite. Là, on va appeler le point A, le point par exemple B. La première droite est l'équation x est égal à A, l'autre droite est l'équation x est égal à B. On va procéder de la manière suivante. On va subdiviser de l'intervalle AB en des subdivisions uniformes bien régulières. Par exemple, de la manière suivante. Ça, c'est l'intervalle AB. Voilà subdiviser, une subdivision régulière. Chaque subdivision s'appelle un pas. Où la longueur de chaque pas est B. La distance كلها B moins A sur N. C'est le pas. Donc le pas, qu'on a donné le même pas, c'est une subdivision uniforme. Voilà quelles coordonnées de chaque لا سميناهم par exemple TK ولا XK على حساب السمية. المهم هو الفكرة ماشي السمية. المهم TK الكوردوني نتاعها فين جات، يعني هي A، هادي A بلس K B moins A sur N، حيث K كيفاريي من 0 jusqu'à N. دونك بالتالي هاد سيغما N كيكونوا فيها هاد لي TK كيكون فيها تي زيرو كتعطي لك لا فالور زيرو كتعطيك هي ا جوسكا تي ان فاش تعطي لك لا فالور ان تعطيك هي بي تي ان جوسكا تي ان اللي هي بي. بالتالي حنا دابا نحسبو هاد لا سيرفاس هادي، يمكن نحسبو هاد لا سيرفاس دو شاك diviser ça en rectangle, petit rectangle. وفي التالي نجمعوها دي ريكتانجل. ومن هنا خصنا نفرقو ما بين لي سوم انفيريور دو اف. دونك شنو غيكونوا كيساويو، يعني باغ اكزومبل بغيت نوجد لا سيرفاس ديال هاد ريكتانجل هي لو با فوا لو با هي هاد لا لونغور فوا هاد لا هوتور. مي لا هوتور سي كوا، سي يمكن لي ناخد سوا هاد لا هوتور في هاد الانترفال، هاد لا هوتور يعني ما بين هاد لو بوين ا و سي اف، بما ان هاديك كرواسون غتكون هاد لا هوتور هي الصغيره، او لا هادي اللي من وراها هادي تي زيرو، هادي تي ان. تي ان غتكون هادي، بما اننا باغا ناخد دونك غناخد هاد لي فالور انفيريور، يعني ناخد هاد تعطينا هاد ريكتونغل، من بعد ناخد هاد لوتر هنا ما بين فهاد الانترفال غناخد لا فالور انفيريور ديال اف، يعني هاد ناخد هاد لا هوتور هنا كذلك في هاد الانترفال حتى لهنايا ما بين هاد الانترفال وهاد الانترفال كناخد هادي. وبالتالي هاد تيكا العدد ديالهم ان بلس ان، ولكن هاد لي با العدد نتاعهم ان. يعني باغ اكزومبل بديت بلي فالور انفيريور كناخد هاد لا بروميير فالور انفيريور وكناخد هادي ما قبل الاخيره، يعني ما ناخدش هادي. بديت لي فالور سوبيريور، هذا لو كا دون فونكسيون كرواسون، بديت بهاد لو دوزيام كنكمل بهاد لي ديرنيير. بالتالي دونك هاد المساحه الاجماليه ديال هاد الريكتونغ فهي كتساوي لنا
Donc sigma من k allant de 0 t0 jusqu'à n moins 1 ديال b moins a sur n. Il y a de la longueur de chaque rectangle fois mk. Mais c'est quoi هاد mk؟ mk chaque intervalle في كل mk هي الانف la valeur inférieure de f chaque intervalle tk plus 1. المهم على حساب السمية xk plus 1 ou bien ek plus 1 او لا يقدر يكون xk moins 1 xk على حساب. المهم هاد tk كتكون une suite croissante est égal à sigma من k allant de 0 jusqu'à n moins 1 de b moins a sur n. قلنا f mk c'est هو f بما ان هادي c'est une fonction croissante donc غتكون chaque fois غناخد donc غناخد tk لان هاد c'est une fonction croissante غتكون f de tk ماشي f de tk plus 1. donc كتساوي هاد b moins a يمكن نخرجها sur n غتبقى لي هنا سيغما من k allant de 0 jusqu'à n moins 1 f de x كتساوي x كوب و tk قلنا هي هادي دونك غنكتب f de باش منعاودش يمكن لي نكتبها هنا f de tk هي a plus k b moins a sur n. وهنا نعوض مباشرة دونك غنعاود ندير a plus k b moins a sur n à la puissance 3 ونحسب وفي الاخر نحسب ليميت كون n tend vers plus l'infini. دونك غتكون هي لا فالور ديال هاد لانتيغرال ديال f de x dx من a ل b. هي بلا ميم ميثود بالنسبة لي سوم سوبيريور. دونك لي سوم سوبيريور سيغما n عوض هاد المرة غناخد لا فالور مينيمال دو اف. دونك عندي نفس هاد السبديفيزيون غناخد لا فالور ماكسيمال دو اف هاو لا سوبيريور دو اف. دونك هادي هذا ا يعني هنا لا فالور سوبيريور دو اف يعني غناخد هاد لا هوتور هادي يعني غتعطيني هاد ريكتونغل وعاود هنا ما بين هنا وهنا غناخد هاد لا لونغور هادي تعطيني هاد دوزيام ريكتونغل عاود هنا. المهم راه تحرك هذا. المهم هذه هي الفكرة. هذا الا كان هذا ا بي المهم تحرك. المهم هذه هي الفكرة ديال هذا الا جاز راس ماشي والك. وبالتالي هاد لا سيرفاس غتكون كبر من لا سيرفاس ديليميتي باغ سي اف وهاد لاكس دي كوردوني مع هاد لي دو دروات ا و بي. ولكن سي اون في ان طونفيغ ان اون في طوندر ان فيغ بلوس لانفيني هاد لا مارج ديغور سي ديميني يعني هاد ريكتونغل باش غنصغر هاد لي سبديفيزيون لا مارج ديغور ديميني. دونك بالتالي فليميت كون ان طون فيغ بلوس لانفيني ديال هاد لي سوم سوبيريور ولا انفيريور. دونك كون ان طون فيغ بلوس لانفيني كتساوي لنا هاديك لا فالور ديال لانتيغرال. دونك هاديك قلنا غتكون كتساوي لنا لا ميم شوز بي موان ا la longueur de chaque subdivision sur n. هنا قلنا من k allant de 0 jusqu'à n moins 1 mk ولا تقدر يكون عندك i وهنا تكون mi سي لا ميم شوز. حيث هاد mk قلنا كناخدو هو لا فالور سوبيريور دو f chaque subdivision tk plus 1 لا xk plus 1. دونك كتساوي هاد بي موان ا يمكن لي نخرجها
من k allant de 0 jusqu'à n moins 1. دونك هنا قلنا هي f. بما ان هذه فونكسيون كرواسونت فالان غناخد f de tk plus 1. كنت خدام ب xk moins 1 و xk غتاخد xk. دونك وتعوض b moins a sur n سيغما من k allant de 0 jusqu'à n moins 1. كتعوض هنايا tk plus 1 قلنا هي a plus k plus 1 fois b moins a sur n donc à la puissance 3 حيت قلنا f de x كتساوي x à la puissance 3 وتحسب. المهم انا نضع لكم اللين ديال هذا، انا دابا شرحت لكم باش ندوزو للتمرين ما كاينش التصحيح ديالو، هذا راه كاين التصحيح ديالها. دونك ها هي الفكره، بقى هي الحساب في الاخر غتوجد هاد لا ليميت كون ايتون بلس لانفيني ديال لا سيب دي هاد لي سوم سوبيريور ولا انفيريور سون ايغال. ولكن الفكره اللي خصك ترد لها البال هي لا مونوتوني دو اف بروميير شوز. وانت كوم استوس باش ما تخطاش في هاد لي سوم في البغويون حسب لا فالور ديال هاد لانتيغرال ما بين ا و بي، لان كيعطيون دي فونكسيون كيكونوا ساهل تانتيغريهم وباش تاكد من الاجابه ديالك في الاخر كما غنديروا حنا في هذا التمرين نتاعنا. دونك عندنا اف دي اكس كتساوي لنا جي دي اكس. دونك جي دي اكس كتساوي لنا لا فونكسيون جي دي اكس كتساوي لنا موان 2 اكس بلس 1 و اس ان. هاد لي تيب ديفيزيون هما سموها تي 0 جوسكا تي ان. لي تيب ديفيزيون ريغولير دو با 2 sur n دونك sur l'intervalle واحد. اول شيء غنحسبوا لها لانتيغرال، هادشي في البغويون بيان سور غديروا. دونك هاد لانتيغرال من 1 ل 3 ديال موان 2 اكس بلس 1 دونك غيعطينا موان اكس كاري بلس اكس. دونك إلا عاودنا يعطينا موان 9 بلس 3 بلس 1 موان 1 دونك يعطينا موان 6. يعني خصنا نلقاو حنا باش نحسبو هاد لي سوم انفيريور ولا سوبيريور خصنا نلقاو موان 6 ليميت كون ان تونجور بلس انفيني بيان سور. قالك دوني لا فالور ديال هاد التيكا بوغ كيفاري من 0 ل ان. هاد التيكا دونك التيكا قلنا اون جينيرال يعني هي لي كوردوني، اما لو با راه 2 سور ان او بيان بي موان 1 سور ان، يعني لا لونغور ديالو كتكون بي موان 1 سور ان. كوردوني ديالها كتكون تيكا هي ا بلس كا في بي موان ا سور ان. ولكن غتعطيها في هذا المثال هذا. دونك تيكا كتساوي ا في هذه الحاله هو 1، خصك تحددها من الاول باش ما تخطاش. في كا 3 موان 1 غتعطينا 2 كا سور ان. عاد تبدا الخدمه. دابا ديتيرميني لا سوم دو داربو سوبيريور دو اف ديال هذا اس سيغما ان سوبيريور ياك سيغما ان دو اف. دابا لو با قلنا هو 2 سور ان، 3 موان 1 سور ان هي 2 سور ان. سيغما من كا الون باغ اكزومبل دو 0 jusqu'à n moins 1 ou bien de 1 jusqu'à n fois. D'abord, la fonction c'est une fonction croissante ou bien décroissante, c'est une fonction décroissante. D'abord, بالتالي غتكون fois mi mk لأن k هو الفاريابل هنايا. دونك كتساوي لنا 2 sur n سيغما من k allant de 0 jusqu'à n moins 1 de f. بما أنها décroissante ما قلنا ام كا هي سوب دو اف في هذا الانترفال تيكا بلس 1. دونك ما غاديش ناخد تيكا بلس 1، ناخد تيكا لأنها ديكرواسون اف دو تيكا est égal. ناخد une autre page. دونك قلنا اف دو تيكا هي ولا جي، عفوا انا درت خطا ماشي اف جي
désolé على هاد l'erreur. Donc كتساوي 2 sur n sigma من k allant de 0 jusqu'à n moins 1. g de tk هي g نكتبو بعدا g de tk شكون هي 1 plus 2k sur n. Donc كتساوي لنا 2 sur n sigma k allant de 0 jusqu'à n moins 1. Donc غتكون moins 2 fois هاد la valeur هادي 1 plus 2k sur n plus 1. Donc est égal à 2 sur n sigma moins 2 plus 1 غتعطينا moins 1. هنا تعطينا moins 4k sur n, k allant de 0 jusqu'à n moins 1. Donc هذا تعطينا هذا سيغما ديال moins 1 هي moins n سامبليفيها مع هاد n غتبقى لك moins 2 moins 2 moins 8 sur n au carré. Désolé, moi. Au sigma 2k k allant de 0 jusqu'à n. Donc هذا تعطينا هذا تعطينا par exemple n plus 1 sur 2 غتختزل هنا ب 2 غتبقى عندك 4. Donc au limite quand n tend vers plus l'infini de n n plus 1 sur n carré غتعطينا 1 يعني moins 2 حتى غتحسب في الاخر ليميت quand n tend vers plus l'infini ديال هاد لا فالور غتعطيك moins 6 حيت هاد ليميت quand n tend vers plus l'infini ديال هاد لا فالور غادي تعطيك 1. Donc بقى عندك moins 2 moins 4 هي moins 6. De la même valeur vous pouvez trouver هاد les sigma les sommes inférieures de la sigma n de f. Donc المهم هو la méthode. Merci pour votre attention et à la prochaine. Maintenant غنستنتجو la valeur ديال هاد l'intégrale هي moins 6. Une fonction est intégrable au sens de Riemann. نثق في هاد les conditions donc équivalente f est intégrable équivalente à quel que soit epsilon supérieur à 0 et il existe une subdivision donc tel que فاش نديرو هاد les sommes supérieures ديال هاد la subdivision moins somme inférieure ديال هاد subdivision خصنا نلقاوهم inférieur égal à epsilon يعني limite quand étant vers plus infini il doit nous donner 0. Donc la même limite. Merci pour votre attention, à la prochaine.